قلتها اخي، قلتها. شوية الله، خليها شوية الله. اخي قلت علي بوشوارب demandé 15 مليار. مقابل واجب. لا، باش يشرب قهوه، ماشي تاع رشوه. 15 مليار يشري بها طيارة. طيارة طيارة. voilà، شكرا. huit marques ونحوهم لي في التليفون. huit marques يعني. تضرر يعني من فساد النظام السابق. تهبط شوية برك. نظام فاسد، يعني تعرفوا كامل aujourd'hui. نفصل les caméras، نفصل. هما وصلوا للجزائر المرتبة اللي وصلنا ليها دوك. تليفونك، تليفونك. انا pratiquement رانا en faillite. سيد عشان système. حالكم.